السلام عليكم مشاهدينا الكرام. هذا أنا صاحب القناة. أردت أن أغير قليلا الأجواء. أردت أن أفوت الفرصة على الحركة الجدد وأساهم ولو قليلا في منعهم من التجوال بحرية كيفما شاءوا. الحمد لله استرجعنا القناة بعد قيام إدارة اليوتيوب بغلقها، وسبب غلقها هو تكرار فيديوهات بن سليرة وغيره والاحتيال على روبوتاتها كي لا يتم ضبط تلك الفيديوهات التي أعيد نشرها، وليس بسبب التبليغات كما كنت أظن، لأن سياسة عمل اليوتيوب ليست مثل الفيسبوك، أي أنها ترضخ للتبليغات. هي ليست بإدارة تستجيب لتبليغات بعد طيط. أردت في أول ظهور لي أن أعلق على رسالة مجلة الجيش الأخيرة. مجلة الجيش هي الناطق الرسمي لوزارة الدفاع وقيادة أركان الجيش. إذن رسالة مجلة الجيش هي رسالة واضحة وصريحة، ووضعت النقاط على الحروف، وأكدت أنه هنالك أطراف داخل النظام والسلطة تتعاون مع جهات خارجية عاملة وخائنة. هدفها الأساسي هو عرقلة الإصلاحات التي وعد بها الرئيس تبون. من سوء حظ هذا الرئيس أنه حكم البلاد وقت بداية ظهور كورونا ودخول البلاد وكامل العالم في أزمة، كما أنه ابتلي بوفد عماه وعرقل مساعيه الإصلاحية. لكن رغم ذلك لا زال على عهده بإصلاح الوضع المتعفن، وهذا واضح من خلال خطاباته ولقاءاته الصحفية القصيرة، رغم أنه تنقصه بعض الجرأة في اتخاذ بعض القرارات، كما تنقصه المعلومات الكافية التي تم حجبها عنه من طرف محيطه العائلي والرئاسي. لكن نيته الصادقة تزعج أطراف داخل النظام وداخل الرئاسة وداخل الحكومة وحتى داخل المؤسسة العسكرية، متخذين بذلك ثورة مضادة. مجلة الجيش تكلمت على هذه النقطة بالذات، أي أنه توجد مؤامرة داخلية وثورة مضادة تسعى إلى زعزعة أمن واستقرار البلاد. إذن نزلت بعض المواد الأساسية هي أمر مفتعل، إذ أن رجل الأعمال ربراب صرح أن مادة الزيت متوفرة ولم تشهد مصانعه أي نقص سواء في الإنتاج أو التوزيع، وتكفي لمدة عام كامل. فمن يقف إذن وراء هذا الأمر؟ الحليب كذلك، لأن وزير التجارة تعهد بتوفير مادة الحليب في شهر رمضان، رغم أن تصريحاته هي تصريحات شعبوية. لكن فور تعهده بذلك شاهدنا ندرة هذه المادة الأساسية. إذن فالثورة المضادة موجودة، وهي ما تسببت في نذرة الزيت والحليب وحتى غلاء البطاطا والطماطم. الآن نشهد توفر الحليب والزيت بكثرة،
كما أن الطماطم والبطاطا بدأ سعرها بالتراجع. وزارة الدفاع في مجلة الجيش تكلمت على الأمر مباشرة. قضية الإضرابات كذلك، إضراب البريد ثم إضراب الحماية المدنية والمعلمين بالتزامن مع الامتحانات توحي أنها فوضى مفتعلة. الشيء الذي يخوفني كثيرا هو أنه يوجد احتمال أن من يقفون وراء هذا يخططون لشيء كبير. هذه الأطراف التي تدفع الشعب للخروج كل جمعة لها هدف واحد، وهو إرهاق مصالح الأمن المختصة واستنفاذ قواهم البدنية والنفسية. لا عطل، لا راحة، والعمل تحت الضغط بدون توقف، زيادة على طريقة تعامل المحتجين معهم. هذا التعمد في إرهاق الشرطة هدفه هو تهييجهم كي يتمردوا ويقرروا ما فعلوه زمن اللواء الهامل. هذا ما يريده بالضبط حركة رشاد وغيرهم. يريدون افتعال أزمة أمنية من خلال تهييج الشرطة كي يتمردوا ويخرج الجيش للتصدي لهم، أي صدام بين الشرطة والجيش. إذا تمرد أفراد الشرطة واعتصموا أمام الرئاسة كما فعلوا من قبل، بطبيعة الحال سيتصدى لهم الحرس الجمهوري وربما قوات الصاعقة من الجيش والدرك الوطني. من بين كل هذا سيتسلل أحدهم ويقوم بعمل إجرامي على الجيش ويحصل ما يريدونه، أي صدام بين الجيش والشرطة. أصدقائي، هؤلاء لا يريدون الخير للبلاد، فمخططاتهم تبرهن أنهم يريدون إسقاط الدولة بأكملها وإدخالها في دوامة عنف. إذن مجلة الجيش تحذر وتنبه، لكن إذا كان رئيس أركان الجيش ووزير الدفاع والقادة الأمنيين يعرفون هذا، فلماذا لا يوقفونه من جذوره؟ لماذا لا يصدرون مرسوم رئاسي يمنع التجمعات والمسيرات وأي لقاء أكثر من 5 أشخاص، خاصة عند ظهور سلالة جديدة من كورونا؟ يكفي مرسوم واحد صادر من الرئاسة يمنع التجمعات وتنتهي كل هذه الأزمة، لأن الأمر لا يبشر أبدا بالخير. أزمة اقتصادية، أزمة سياسية، أزمة صحية، أزمات اجتماعية، ضف إلى ذلك أزمة أمنية. إذن رسالة مجلة الجيش جاءت في وقتها ووضعت النقاط على الحروف، وقد كانت رسالة واضحة، وهي إنذار لكل من يهمه الأمر بأن المؤسسة العسكرية تتابع كل صغيرة وكبيرة وكل شيء تحت مجهر، وتدخلها سيكون ولكن عندما يحين الوقت. أتمنى أن تكون الرسالة قد وصلت. شاركونا آراءكم في هذه الحلة الجديدة، انصحونا بتغييرات إن كانت لكم نصائح. في فرصة أخرى، وإلى اللقاء.